كشني كيشترني كشني كيشترني تحوس تخمر شي دي بابي فرحات مهني الياس رحماني بوعكواز سعيد بن سديره وفلان امير ديزاد هشام عبود عبدو سمار وقال لك هما ساعة الدبلوم رشيد يتحمل ساعة ديبلوم يسال ancien policier c'est tout. bon نلقى شوية نزفيرو الشتا يسال ربي فلاس mais كسا كسروال يا ريكونسنت فازن السين غالا فازن كل عام سناخ mais تقدر bien sûr تالموت ستيكتيوين يا ريكونسنت تسقى تقرا حيل سطونا c'est grave c'est honte c'est honte politicien اسني قاد يسولي الغاشي بزكي قاد j'ai un statut politique. Quel statut avec un repris de justice, un escroc, n'excuse l'État algérien. قوة إقليمية ناغ حميد أكسيل يبغى تير قلة الإقليمية عندي deux donc حميد أكسيل مع حميد كوكو مع حميد النصاب صارت حكيم النصاب استفك l'État algérien statut politique parce que بغيت عملوش على plateau télévision après حاوز يتعملوش ولا يخدم les films كوخاميس دام دو كوليسي تيديشكمن بلي تينا تمطوطيس يخمم ديكور كوخام بلي كونكواس لي بافيت باش كون تفهم باش تبان دارا زعما سبوزي دي كيسيون كيسيون لي بونس مي دي كوم دو كوليسي نيك دي نيك شو خمس سينما كنت drapeau algérien هذا même pas un mois mais تحلل لك تفكر numéro de téléphone de فرحات مهني دا فرحات كي دا فرحات عاشور c'est vrai ou pas شو زاد الهدر خائن من الدرجة الأولى ما عندك أي صفة. حميد كوكو مناشط سياسي يبغى دي سيموغار la page que jusqu'à 200 300 mille نا 200 mille نا 150 mille نا jusqu'à 100 mille هاديك ما تيخدم ابتزاز ابتزاز هادي سوالي مدن عيد في كمطون اكون تشكرا عيد في كمطون كنت دوكتا وكيل الحال اللي سكرو دو حميد كوكو حميد اكسيل voilà من كيني حميد كشاش تضني هناك دا حميد نريد تسعد فلي لا ريجستر ويني تسعد فلي نكون كاين كاين الحال ان تسعد فلي مازال هذاك كشاش تضن خاصك سيثن نراس نزل بلواتي لاكاس إلى عمر زنزع بلواتي لاكاس يولي يخدم ديونا تيماني جيني الطوموبيل ديك جوج في داخل مع 6 7 طوموبيلات هي باغي لا ساعة تيكوال وزرغان داخل طوموبيل ثلاثة ديال باركينغ تا غوري تا لا فامي تا وينات وزرغان شحال طوموبيلات يلعب ياك لعب ونشتا ولاش اويد شد اويد قلت لي لا لازم دوبي يمكن يساسد كيما تقارن تجي كونترولي على باسبوريو بلي باش تسكو لا ميروش اسقام لا فوتو ماشي كيف كيف عملتهم 2015 كاع ميروش 2022 كيف كيف 7 سنين ماشي كي ليا 7 سنين كتفير لها ساعة شبو في وردة القوة عمي اقرا من 2015 عاشور 2015 ماشي زوينة 2022 عمي روش ماشي زوينة كيف كيف de photo bien sûr اجا تكونترولي على باسبوري لا كويس تخدم عينات اجي تبارطاجي كشي تبارطاجي كنوادي بالك كنا في خدمة سو costume كود الوضع costume parce que لا قديم سمي لحظة كود عمي روش الصورة كي كيقارصا كدا ال côté يقارصا كدا ديك الساعة ساكا سميت دسكرو سوينا سويسي تخطب الله يسيس مدن هكا يمكن عقلك ساك دا سروال ما كان فيني خاص عديت ناك دا عقلك جوز ويد يحيى موسى سيدا دار زوين يحيى موسى سيدا بليزير فوا قالوا بالعربي وقال بغير تسيلا قول عليك ليك تقارن لا فيريتي قول عليك تقارن اون ديريكت باش ما يبدو كالي نيفو ميو قاد هضر كنت قاد البريفي جيت قاد البريفي. فهم حميد كوكو هطاكو انا نتحداك خمس photocopie passeport نك partager site نتحداك راه 120 سعودي نتحداك كيما تخدم défi photo و passeport كان الا قادر يتواخدم قد الميك تواخدم parce que ناخذ ساعة راه passeport تمس قادر باكوز تحرق تفكت 400 مليون 4000 اورو يون 80 مليون يون سوا راني قراع 50 نعم كوخامد نروح 400 مليون سمي بعد تكركر باكوز سميتي باكوز non non نحاج tant que politicien حوايج كان دي politicien الحوايج كان دي donc تخلص غير الحركة parce que باكوز سميتو حنا 15 سنة شحال كنسي في داير يعطي السنة نهار كامل يدي سوار تقال شو qu'est-ce qui se passe قال حيت وليس باكوز ما صفت فلوكسي كان وكتيف غالا الدور تفهمي تيك دي فلوكسي وهرس 400 مليون كنت ناس تفكر 400 مليون تقيمة دير ما تشكر كل الدوير تاسقاد ليس رحماني تحليل ليس رحماني نهضر في لك هكا الا باكوز لا نهضر في لك توزاني سكرو خشيني تزنزط تمطوطي كنت سكت تمطوطي كسا ناسيوناليتي تزنزط في كاية تيزي سطيفي البرجي البويرة لا تزنزط كيما وسادا ولاش وسادا راه النيف وسادا راه تيركزا وسادا راه الحرمة خاطر كاين اللي دفعوكم بدينا خدمنا كتير نورمال تخدمو تجي الباب تخدمو تجي الباب فوات جديك يميك مميك فريدة أنت تشوفو دوك على ال live تشونت يون دي politicien kabyle هادي يون دا قبيلي دي شوفوكم اشتكي juste فيهم بمدان في عميروش c'est honte تشوفا يما زعما سنة يما خمد فيديو تبارطاجي في خليك يوقشان سنتني كان خاصهم كلاون ربي وزعما لا تخدم تينا ديما بغات لي شو عند les réseaux sociaux parce que يما خمناك وسخن les réseaux sociaux لازم كاين اللي كان يكزا فهمي يقجان ماشي انت حقا دور يماك parce que انت اللي كتخلص جداك انت اللي كتخلص نشات تشات فاهمة انت كتخلص تشات تصل حوايج حميد والله ما تهضر سميت لو تفرض تفرض chaque 2 mois ساعة شوية راه فالو لا وكادو كيسيني علاش كوكلين شوية mais سميتو راه الزريعة فقناك كمدن تقبي فقناك tous les Algériens فقناك tous les Algériens soit kabyle soit arabe soit chaoui soit مزابي اوك فقناك c'est honte ترخص غير منك تطحن غير منك تلت un peu justice تشوفرض وشو كيزران وتجنن نتبين العاري ممكن ندرسو بالبلاصة تمطوسيك تداد يماك تداد جدك تداد اراويك تداد وعاك دينا عمي كان ديك جوج وعاك دينا عشان كيتراجعونا زداد c'est pas la peine تخمم la photo نتبون c'est la photo تشنقري حاسين rien à voir تينا انت خشيني ديور live الا تحتاجني دولة جزائرية راني هنا فاه تحتاجك الدولة الجزائرية الدولة اللي تحتاج ان نسكرو نصاب c'est pas un État c'est pas un État عرفت روحك للبيع اللي من يشتريك ترد مني كيبيع انا وداك يا je suis à vendre c'est qui l'acheteur c'est qui رخيص jamais ينزل حميد رخيص soit l'État نغويض jamais ينز رخيص هذه قيمة رخيص وزمير انا كتسيدي رخيص dans mon live c'est impossible حط صور بيضاء حط صور بيضاء بغي نبدل ال compte واضط OK. شكون كنت تسافر مدين كون كوا لا فوتو شنقريحه يا كريم ولا جيت مليح ولا شي الصوت. ما تخلاش الناس. كاس كاس تخدم على فوتو شنقريحه نجبار مهنا نتبون نن بريمير مينيستر نن رمضان عمامرة مثل زعفر طروج إن ريان افوار يا حميد وسكيلي خير تشو يا لا ولا تسقن ويا سيغيال بلي كون كوا حميد كذا tu es un zéro tu restes un zéro. نتحداك تتعامل مع مخابرات داخلية، تتعامل مع مخابرات داخلية il y a aucun problème. زعما تبوزي في les plaintes. المخابرات ماشي الداخلية، مخابرتك الداخلية ماشي مخابرات داخلية، لا أنجم مخابرات داخلية côté les services de renseignement d'intérieur نا تنجز côté تنمرت مينا تنجز côté نعدي على les services de renseignement d'intérieur de حميد أكسيد ذنويتن ذنويتن لا أعرفهم. حميد أكسيد كمجرد كلب من الكلاب الضالة، ما عنده حتى جهة نتحداه، ما عنده حتى جهة يتعامل معها، يتعامل إلا مع مرته، ما عنده أي جهة يتعامل بها إلا مع مرته. voilà أو نعذر ميرتنون عنده ولا كان ودك شطوح معليش عاشور شو معليش يمكن واش يشوف صراحة يمكن toujours تصا toujours تقابل دي سميو دو ثميو le nom de famille je suis pas peur تقعد غالا parce que الصفير الصفير غاتديني على الصفير مثل حق يخمم غاش يجبد غاسن تيلاوين سن يجبد غاسن تيسمات سن يجبد غاسن الفاميليا سن مزال ملي بلينك الصفير كل شوي يدير ربان نيك قراني الجوع والحفا وعطية لي فهم له لا قرا تعيش avec mes idées ونتحدى اي واحد ادو غير عفيني دي خمد des menaces avec un combat. وين واحد يخدم يد les menaces يد وتمسع فلك 10 les preuves راك تبارطاجيها باش la vidéo راح تشجع وتعطي لها راح تشجع سخمع قبل الشلاقن وتشجع ومن بعد نسي وتماكاكين خالتك نغي عمتك انت 10 les preuves كي ساعة كفلي تيقانا تدافع de la justice ماشي sur الفيسبوك اتسرسغ عندي دني شمتها ديك les réseaux sociaux فوندوك يمدوكاليك على réseaux sociaux شجعك تد الواتساب امسيو فلان بدل la boîte email بدل numéro de téléphone بدل كل الساعة من l'appel اللي تصور يكتب دي اسمك avec ta photo aussi avec un drapeau avec un combat aussi. C'est le combat. تيجي تدافع ديال la justice وانت تبارطاجي غير تيملي ديال la justice ما كنتش موت ما خالتك ما عمتك دينا كان يتحاسب يتحاسب انت النظام ما يعني les preuves كي كفلي y a pas de problème j'assume بلي يوثنا يون يعرف لي لو كان نشتا c'est 2019 يتسدي jamais تفمي كي انت كي اختك ولا كي انت كي عمتك ولا انت كي خالتك ولا انت كي يماك ولا كي خوك ساعات مع 10 les preuves y a pas problème الناس وتما كتشوف 10 les preuves فاون تشوف 285 preuves نعمي les menaces l'harcèlement en otage et chantage. Je suis là. ساعة كلش. La preuve. Chaque fois تسول وا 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 وا, tout est enregistré. Donc لحقت على les menaces et tout, tout est enregistré. Combien d'appels par jour? Combien d'appels par jour? Il y en a qui le 18 juin. Qu'est-ce qui se passe? Le 18, le 11 septembre, tu vas suicider direct. À te suicider direct.